ابني باقر، اسمع حوسه بالباب، هاي مرة تصرخ؟ لا دكتور، ذولا مراجعين. اي هاي اسمع مرة تصرخ. اي، شو تريد؟ طببها طببها، جيب لي. صار دكتور. ها خالة، خيركم؟ ايش بيكم؟ ايش بين المرة صيح؟ والله يا خال، المرة حامل وراح اجيب اكل، طبنا بسرعه، مستعجلين. اي صار، تدللون، تفضلوا. اهلا وسهلا بكم، خيرك؟ مرتك ايش بيها؟ والله يا دكتور، مرتي حيرتني، ما اعرف ايش بيها. صار لها 4 ايام راسا بطنها انتفخت، كل ما حاكيها تشد تطب جوا وسد الباب عليها، ما اعرف علتها، فجبت لك اياها، قلت لك شوف لها وشوف علتها شنو هي. سهلة يا عمي، بيه خير ودلل. حجية، قومي قدامي خلنا افحصك. حجية، فهميني، شو تهيسين؟ وين الالم؟ هنا؟ لا خالة، لا تجيس. هنا؟ ما عندي شيء خالة، لا تجيس، كل شيء ما بي. حجية، لا هيك ما تخليني افحصك، من جاية؟ ايه خالة، ما عندي شيء، هاي رجل من هيك، ما ادري. يلا قوم اطلع جوا. يا. كبس منصور سامي، هذا كبس منصور سامي حاطته ببطنك، شو تساوين بيه؟ خالة، لا اقول لك كل شيء ما بيه، واكل شبس بدون علم رجلي، لان لا درى بيه يفشلني قدام النسوان، وشبس منصور سامي طيب كلش. يلا يلا خلاص، روح روح يلا. ها دكتور بشر، عرفت علة مرتي؟ هاي مرتك نعال ما بيها، هاي تدلل عليك، تاكل من كبس منصور سامي. شلون وليك؟ تاكلين شبس منصور سامي ما تقولي لي؟ قوم اطلع برا وانا عصبان، قوم قوم قوم.